يا قيوم اللهم أنت ربنا اللهم أنت خالقنا اللهم أعطيتنا كل شيء ونحتاج إليه اللهم أعطيتنا كل شيء ونحتاج إليه اللهم انصر صدورنا اللهم استر عيوبنا اللهم اشف صدورنا اللهم ارزق قلوبنا اللهم استقبل ألسنتنا اللهم أعز أعيننا بالرجاء فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم إنه كان بالقاع الصدور اللهم إنه كان بالقاع الصدور أخرجنا من كرمك ورحمتك يا رب العالمين يا رب العالمين اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل والسلامة من كل إثم اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا لك إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله تكسر العالم ربنا تكسر العالم الله تكسر العالم الله تمتور المعبود الحقا مدري على أسور الإمام كرم وآي زري الرقا إن كان بعد الجهاد ربا تجب نسمع الإبادة ضرورة ربا تجب نسمع الإبادة ضرورة أيش فقير أيش كلاش أيش كنغار أيش سراكار أيش فقار يا رب العالمين رب مغانجي سالس على سبيل يا الله مغانجي سالس على سبيل يا الله رب سالس على سبيل أن نرجوك الحب للإنسان رب أستر نامي أمال شمالي والحسن بين نامي أمال والحسن بين يا العالمين سر وجود شكر رب سر وجود شكر يا العالمين رب شكر المجرم يا الله ما كنتنا الناس لكن بالسلم أني فرد صدرك أني كرم صدرك أجدان فضلك مشترك أجدان فضلك مشترك يا سماعة كل شيء من الدنيا نسمع أرسل برقام تعمالك يا رب العالمين وجودينك قدر مالك كرتك بالمال زودك من العالمين ربنا مقد الشمس بالرباعي الجار والتربيز بيدني كسان شمالي يا رب العالمين تجد دفاعك ربنا يرزقك كرامك المكان برود سيد سالم المكان صور إيمان باليوماتك صور إيمان باليوم مدهر سيد امتحان سيد إيمان امتحان مالك أيش إيمان بكمزور أيش عقلتك كمزور مالك أيش أولاد المحبت أيش الدنيا والمحبت أيش الجود المحبت ربما قال شيء الله يمسح هذا وصية رسول أكرم عليه الصلاة والسلام المشكلة يا رب العالمين ربا يبيعني مسيره الزاد لمسير ربا يزق قرباني لمسير ربا الأرض سيزندقي ربا الأرض سيزندقي ربا ربا فعدنا وصحبه كرام الرزق واشتعال تهد الله لي أولاد الزندر من دون أسنان وش بالمرمج لك وتطيب
يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين ما مقالت ربا صوم تعلم خلاص عين درمز بنا محبة يمن صحابة الكرام المالك يمن صحابة الكرام المالك ربا وكرم وكسبتي صحابة الكرام ربا حجة المديك اسمه كسبتي يمساعد الفوزر نبي باكر الصلاة والسلام فليبلغ الشاهد ربا يمنون من أولادنا الخيار من القرن والخيار ربا قرد رأيك بارد رأيك الدنيا كون الفيل مالك ربا اشتكرت سيجز سيجز بكرت آمين سيجز بكرت ربا ما ذكرت المسامة كلام البروح كنيس بقار ما ذكرتك مجلكار مالك ربا يلك عزام من الباس ما ذكرت الأمرايا مالك يدوز لكمام لا يبارك لك مالك يا مالك ما كنت سمالك أجل من الباري والشمال نفاق ونانكر هذا السفر مجدك ربا مقالش سيس حارس بك روسان دل المشكوار المحبة روسان دل المشكوار المحبة ونس حبيب سن محبة الله يمن حبيب سن الحبيب المحبة أزواج المطيرات المحبة يا رب العالمين زوج البوز وطاط البرس ربا منصور الباري ربا منصور المددقار ربا منصور الناصر يا رب العالمين منصور الناصر يا رب العالمين يا الله يسار المجموع شنقار صحابة الكرام الهدس محمد اسم الشمال والمالك أشري مسجد القادر اشتدر المالك مبروك صحابة الكرام والناوي يمين يا رب العالمين يا رب العالمين يمن يمتع حاجات شرمها يعني مجلس اللي بركز كرهم رمام عليك ربا تذكرك رمام عليك تذكرك رمام عليك أي الله يمضي مالي وشفاية المالك شفاك الشفاء كامل شفاء عاجل كالشفاء مستمر كالشفاء دائما شفاء عاجل يا رب العالمين كأقلت وصي من قرن من الدفع جاري جمالك زيتك شفاء قرن والمشهد زيتك شفاء قرن والمالك ربك الكواتي يبقى القرن مصباح بردك سرقا عشمان الدجل روي رشوة المالك مقل قمال الجمال زنبيك يقول بردك دار قصر المالك زيتك نايد ربا زيتك ناشفاء قرن المالك زيتك ناشفاء قرن المالك بكاوتك برد المالك بكاوتك يصدق يفد بكاوتك مالك كامل شفاء كامل شفاء كامل شفاء كامل شفاء يا رب العالمين سان القرن مجدش بجمال دي مالك سان القرن مجد اصدارك وقريت وسجايت مالك بازوكات شمال والمرانة دم والمجوكو رئيس منزلك ربا حق السلسل والموزك وش مالك تعالى دنجي فرقي مسلمك الخلاق مالك مالك بزي جانيك مالك بزي جانيك مالك أزي الدنيا وقشتة تسول مالك أنا الدنيا وقشتة تسول مالك ربا تجور فانسي مالك رشتة مالك ربا تجور فانسي مالك أجل الدنيا كروكو ترين سمترا مالك اسمترا ربا يا رب مددكار مدرا مش مالك يا رب مددكار مدرا مش مالك سينس ليش استولاج مالك سينس دستار استولاج مالك دوا كنت جونا كرنول سي مالك دوا ربا أفرج الكريم تجونا كرنول سي مالك ربا دمتش لا علاج بمار مالك لا علاج بما دكتور بقلبي تنجح ما قد تنش لا علاج مالك كامل شفاء كرم مالك كامل شفاء كرم كامل شفاء كرم كامل شفاء كرم يا رب العالمين ربا يمسيون آمد صحابة الكرام ندس محمد اسمه ربا يحب محمد نس قبر مجد مسير مالك ربا يمسد الصور مالي ربا يمسد الموت كذي نسيب كرم الموت كذي نسيب وبيصابر الموت كذي نسيب وبيصابر الموت كذي يا رب العالمين وبيصحاب
والموت كالنسيم رب المكانسي يا رب العالمين صوري مجموع كرم قبول رب يمو يتز يمن أميس يسلم يذكر رب يمو يتز يمن أميس بني استطاعت نبرد كرمان يا مالك دروجك ننسي كرمك وكرمك ننسي يا رب العالمين مصدر الأصنام ننسي رب المساعد الزمين اسمعني يذكر مالك مالك أرشد بالفوز كرم وجه ننسي مالك أرشد بالفوز كرم وجه ننسي مالك اللهم صل على الأصنام ننسي يا رب العالمين رب يمني بيدشتني يا رب العالمين يمكن بالنسبة لك أصبح القبول يمكن يدي أولادني القدر هداية البايس رسلك بايس ربا رسلك بايس ربا ساني أولاد انتك ربا هداية ساني أولاد تو دين اسمك قايم دين اسمك قايم ربا يتصفون ساني القرن مزي إسلام موضوع دين الزوال ربا ساني أولاد المزي نسل المزي ربا قايم والدائم طوي ربا ساني القرن بجوك ارتداد نشربا بدين بجاو يا رب العالمين يسبشتيش يا رب العالمين شماري زاد معامل مشتي يا رب العالمين دين بسن مشتي يا رب العالمين يكرم بن الكرم بركة وميبا رب يكرم بن الكرم بركة وميبا يا رب العالمين آسماني حالات بدلاو زميني حالات بدلاو زوجهم بدلاو بالربا زوجهم بدلاو بالربا ربا يمشتي يمبزانك ربا دمتك مغفرة يمن بزانك يمن أجزانه ربا سارني كرم كامل مغفرة كامل مغفرة ربا كامل مغفرة ربا شان الأربعين تكر مغفرة ربا شان الأربعين تكر مغفرة ربا شان الأربعين تكر مغفرة يا رب رأي مسجد كرن آباد مسجد ويل كرن آباد يبشتي كرن آباد يمو يتسيس خدمت كر يا رب العالمين بنس بارك اسمس كرن قبول أشياء نكيد يا رب العالمين بني خزانة مسكر خطا مشكلات نشتغل دور مصيب نشتغل دور پریشان نشتغل دور ربا باری هم سایت جو پریشانی ربا کرو ربا سب پریشانی کر دور ربا سب پریشانی کر دور غم کاسو پریشانی کاسو یا رب العالمین شکر که کنیم دای ربا یت مجلس مزبیق ربا یچوتی لباور اگر چند پنج بار اسمس قبول ربا دفن انما الابرة بالقوادين ربا تعالوا كسر مقبول يد پرواز مقبول يد پرواز ربا احنا فرمت راون تبين بابا يمن تسمع في ربا اسمس كن هركا مقبول اسمس كن هركا مرهون ربا سينا مي امام كسا گناہ نشربا گناہ نشربا گناہ نشربا اللہ عبادت اصل کری تم کر قبول قربانی شکرمش تم کر قبول رب روز شدمت تم کر قبول تراویح پڑھمش تم کر قبول یا رب رسول مجموع قبول بواسطہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم